مشتاقة المن؟ اقول لك مشتاقة. مشتاقة لامي. اي، مشتاقة لامي اللي كبرتني، اللي ربتني، اللي علمتني، اللي سهرت علي. مشتاقة لها بكل يوم، بكل لحظه، ما انساها. عايشه وياي، تحكي وياي، تسولف وياي. هي راحت يم رب كريم احسن من عندي، بس اتمنى حاكيها، اتمنى اسولف وياها، اتمنى اخابرها. عندي هواية هموم، عندي سوالف وياها هوايه. عندي كانت تحلي اصعب المشاكل، تحلي اصعب المشاكل بدقيقة واحده. يعني هي كل شيء تقدر تحله الي بالدنيا. انا محتاجتها. صار ايش قد الى رحمه الله؟ سنة و3 اشهر. حسيت اكو شيء كسره؟ يا كسره يا حل، اريدها تجيني بالحلم. يعني دعوة رب العالمين انه بس تجيني بالحلم، بس بالحلم تجيني، احكي وياها واشوفها هي زينه، هي مو زينه. هي كانت بالدنيا ما مرتاحه، يعني 17 سنة طريحه.